والآن جاء دور ابني الفنان الجميل محمد المصري، هذا الابن العظيم الذي يتحفني دائما بعطاياه الجميلة في الإبداع الفني، ويتوج ندوتي بكل بسطاته الجميلة، ويفاجئني دائما بأشياء جميلة يرسلها لي على الفيسبوك، وأراه يقفز هنا وهناك في كل ندوات القاهرة شرقا وغربا، يعطي ويمنح الفنون الجميلة والمساهمات الجميلة في الشعر والفن والأدب الجم من ابني محمد المصري. كل الشكر والتقدير للدكتورة ثريا العسيلي على هذا الكرم الجميل، وانا اقول انا سعيد ومحظوظ ان انا وسط قامات كبيره جدا، الشاعر والاعلامي القدير والكبير الاستاذ سيد حسن، لأن فعلا بستمتع بلغته العربيه الجميله. الاستاذ جابر بسيوني يمكن اول مره نتقابل هنا، لكن اسمه على علم واجهه الاسكندريه وشاعر الاسكندريه. الشاعر العراقي القدير الاستاذ عبد المنعم حمدي، مرحب بيك في مصر ام الدنيا. الشاعر الدكتور سمير القاضي، ونحن اصدقاء من زمان على الفيس. ضيوفنا الكرام، شكرا جدا وشكرا جزيلا دكتوره ثريا على هذا الترحيب الجميل. شيء في الدم، شيء في الدم يا ابويا، يا ابويا يا اللي عايش جوه في الصوره الجميله، يا اللي شايف في عينيك النبيله الف معنى للحياه، الف معنى للتجارب، التجارب اللي شفت الدنيا منها، التجارب اللي كنت بتحكي عنها، والضنا كان لك صديق، والشقى كان لك رفيق، وازاي يا ابويا زحت اشواق الطريق، وهمتك كانت شراره في خطوتك طول السنين. لما كنا صغيرين كانت الايام جميله، كنا بنحب الحياه اللي احنا فيها، كل احلامنا الكبيره بنلاقيها، لسه فاكر كل كلمه قلتها لي مش ناسيها. كان في قلبك بالحياه اكبر امل، الامل كان فينا احنا ولادك يا ابويا. لما تكبر يا حبيبي تبقى اكبر من الحياه، تبقى شيء عالي مهول زي الهرم، بالحنان والحب والقلب الكبير. راس مالك همتك والعزيمه في خطوتك في زمن مر وضنين، وابتديت امشي مع الطيار وخطي، كل خطوه شفت فيها الف مال، الف حسره شربتها ويا التجارب. كل خطوه في الحياه مليانه شوق بالعرق او حتى من غير العرق. كنت شايف في طريقي الف باب، الف باب متقفلين. رحت راجع بالطريق من بعد ما مشيت الف ميل، رحت البيت الكبير اللي شاف ايامنا، اللي شاف ايام هنانا لما كنا صغيرين، لما كان الحب بيدفي قلوبنا جوه حضنه، كنا دايما عاشقين، نسهر الليل بالمحبه ونبذل الشوق بالحنيه والامل. عمره في يوم ما هيبقى قاسي او ضنين، كان بيسابق جنون الريح ونتحدى الانين. كان شجرنا في حضن ابويا الف دليله، وكنا دايما مطمنين. يا ما كان الحلم دايما بينادينا للشط تاني، كنا نغزل فيه حواديت الاماني. يا ما زحنا بخطونا وعزمنا شوق السنين. يا سلام يا سلام على الذكريات، فين ابويا وفين امي اللي عشت في حضنهم اجمل ساعات، وافتكرت ايام طفولتي وعمري فات. رحت البيت الكبير اللي شاف ايام هنانا لما كنا صغيرين، والتقيت صورتك يا ابويا معلقه، شفت في عينيك السلام، شفت فيها بالصفا حبه كلام.
زي ما يكون فيها دمعة، زي ما يكون فيها حاجة بالعتاب. قد زرتك بالدروع وشدتها، قد زرتك وسطها، حتى شميت العرق اللي عرفته من سنين لما كنا صغيرين. شفت فيها ألف معنى للحياة، ألف معنى للتجارب، التجارب اللي كنت بتحكي عنها، التجارب اللي شفت الدنيا منها. شفت صورتي جوه صورتك بيحضنوا بعض بحنية، رجعوني لأحلى ماضي عشت في حضنك سنين. قمت أسيح الشوق وحايل في الطريق، مهما يكون الطريق لازم أوصل، لازم أوصل حتى لنهاية الطريق. وأشكركم جميعا. شكرا جزيلا.